حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن جبر قال سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अंसार से मोहब्बत रखना ईमान की अलामत है और अंसार से अदावत निफाक की निशानी है।